يلا انا جاي اسمع. وفاء فهمي احمد كل السالفه علشان يدري هو ايش كثر ظلمني. شنو تبيني اقول له؟ ايش فيك وفاء؟ قولي لي ان الريال كنت معاه حبيبك. اي بس الريال انا ما اعرفه. انت قلتي انك راح تنزلين له وانا انطرك بالسياره بعدين رجعتي تبكين. احمد ترى ما ادري ايش اللي قاعد يصير بينكم كلش. وفاء ايش قاعده تقولين؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ مو وقتك كلش غشمرتك تكفين تحكي. هبه في احد يتغشمر بهالامور؟ كاهي صديقتك وبحسبه اختك وتبيني ما اصدق؟ احمد الله يخليك اسمعني ترى والله العظيم انا مظلومه خليت حكي. تكفين تحكي. ايش فيك؟ ايش قاعد تذبين؟ ايش فيك؟ تكلمي. هديني قاعد تعوريني. هبه من يوم ورايح ما ابي اشوف وجهك. الله يخليك وفاء تكفين تكفين قولي لي الصدق. صار لي 5 سنين مع احمد لا بيتني والله راح اموت بدونه والله. وفاء ترى انا عم بعمل تكفين تكلمك ابو زيدك الله يخليك قولي لي قولي. هبه بس دراما قاعد تكذبين وتبيني ارجع لك على الاقل قولي لي عشان نرتبها ويا بعض. انا بمشي. اسمع احمد اذا تبي تروح روح بس الله شايف ايش كثر انا مظلومه. الله يدري ايش قاعد يصير والله شايف ايش كثر قاعد تظلموني. عسى الله ياخذ حقي منك يا احمد. حبيبتي ان شاء الله ما راح تعداك. وانتي الله يحرق قلبك مثل ما حرقتي قلبي. الله يحرق قلبك. الله لا يوفقك ان شاء الله. حسبي الله ونعم الوكيل. احمد لا تروح لها ترى كذابه. وفاء صدق الكلام اللي قلتيه؟ والله ما ادري انت شفت بعيونك شنو شفت صدق ولا كذب؟